والله ما ادري، بس لازم ننزل هون خلاص. ايه ورأيي ما نقتلهم تمام بالبداية، نوصل لجوا نشوف شو وضعهم. طيب stop follow. استنى عندي ليفلات، خليني الفل. عندي 4 ليفلات. بلفل 2 بالقوة، 3 بالقوة. حلو. ليش هيك علقت انا؟ شو الحال؟ نركض جوا جوا؟ ايه فوت فوت بالدور جوا جوا. يلا. لانه هذا ال dungeon له حركة اللي تفتح الباب تبعه، انك تسحب العالم وتضحي فيهم لحتى يفتح لك، ينزل الدم تبعه لجوا ويفتح لك البوابة. yep yep ليكو ليكو هون. ايه. لا لا ليجوا لعندك. هون اقتلهم. افترض هلا هيك. ايوه. فتح الباب، حلو. خليهم هون ولا ننزل فورا؟ انزل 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 انزل. بالطلعة بناخذ شو اسمه الاغراض؟ بالطلعة الى طريق ثاني. اولي اولي. هاي اول دخلة dungeon. Oh my god. بسم الله. Oh damn. هون تعلم. تعلمت. في تماسيح كثير مترك. في هون صندوق اظنه كان بقلب البحيرة هون جوا. في صناديق مليان. طص. yep في صندوق خشبي. Loot all. اشرد. يا سريع. ما موارد عادية دي. الصندوق الخشبي موارد عادية. وين؟ صار. لا لا تعال طريق من عندي. تعال نقتل كل شيء يا شيخ. يا عم هدول اقوياء، هدول اقوياء. سامع الاصوات؟ سامع. في كأنه شبح عم يحكي، سامع؟ بدي اقتل، بيعطوك XP ديب عالي جدا هدول. في هون كانوا كمان chest، انزل جيبه ولا ما في؟ والله في على الاغلب. ما في ترى. ما في؟ Okay هون في chest ليكو. ديكورات واكل. Okay. المفروض هاي المنطقة فيها هون أكثر من chest، أنا شفت دي. Okay هون ما في شي عندي. لا لا عم بضربوا بوكسات قال. شفته تحت؟ هون ما في شي. على الطرف الثاني اتوقع في اثنين. الطرف الثاني في شيء. هون في شي تحت دورت؟ ايه في صندوق. حلو جيب. Nice. اوه في الاسهم المطورة. حلو. اوبا. اي دمجني 13 يا زلمة. Okay هون ما في شيء، في صوت ارواح يا زلمة. يا انا مرعبتني ترى الاصوات. Okay boss 3 نجوم ديب، help me please. وين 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 وين؟ لك جنبي هون. حشرني. او 4 45 دمجني. بس بجرب ال hammer عليه. تعال تعال تعال. اي. Okay okay easy easy ديب، ترى مو صعب. بشغله النزيف انا. تعال تعال تعال. Okay بيموت. Easy. خذ السيف يلا تكرم، خذ السيف يلا تكرم. استنى نشوف. اوه damage تبعه 37. حلو حلو حلو، ما يطلع. Not bad not bad. وين نفوت انا؟ Okay. شوف لازم نضايق كثير على الحيطان مشان نقدر ناخذ كل ال loot. تمام، اي شغله بتحس فيها يعني هيك تركه. تعال صندوق حديدي. جد؟ والله ما انتبهت. اي والله. وريني ايش في بالباب ما تاخده. ما بحسب اطلع. تفتحه من هون، من هون. فيها شغلات ابو كلب. okay خذها. لكن اترك لهم اياهم ولا يلعن ابوهم. okay هون اللي بتذكره انه في لغز يا ديب لازم نحله. كنت على النص؟ انا بالنص. بتذكر هون في لغز. ايوه بنقدر ندخل فورا هيك؟ الو يا شباب. ايوه فتح الباب. هلا والله يا رب. بسم الله. الوضع مرعب والله. والله مرعب وبس. يلعن الاصوات. okay هون ال trick. اتذكر okay صندوق اسهم نجيبهم. حاطين لك اسهم هن، حاطين لك bow. معقول صيد هاي، صيد هاي الدائرة. شوف جرب بوشها هاي. ايه صار شيء، دخلت لجوا. ايه ارتفع منسوب المي. حلو حلو حلو. عم تغرقنا يا ليلى؟ لا مشان نقدر عن حركاتك. ها حاج تحكي. كلهم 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 هجموا علي. okay والله دمهم قوي. skeleton اعطيه بهذا. hammer hammer hammer. ايوه ايش معنا اغراض؟ اوه عم بودرة silver. yep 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 yep. هاي مرة بدنا نحتاجها. okay اتوقع خالصين هون. يلا تعال. ما في شي صندوق بعد الالغاز هاي تبعتك؟ هل من احد هنا؟ okay في صندوق يمين. بروح اشوف يسار اذا في شيء. لا شو صار فيك؟ طاحت في الماء. تقدر تنط طيب. هنيك؟ لا هون ما في شيء. اتوقع لازم في شيء دوائر. طيب نضربها. اي والله في واحدة يمين وواحدة يسار. لا واحدة يمين بس. بس؟ ايش بيصير اذا ضربناها؟ ارتفع منسوب الماء. اي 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 اسمع بروح بشوف ال chest انا. okay اي chest؟ في هون chest لانه رايح اخذه. نطلع على النص. هشة اصبر ما فتح، لازم اتوقع. انا شو كبست؟ كبست حرف ال V. okay okay اسهم كمان. okay okay حلو. كمان اسهم. شكلي لازم نضرب فيه كثير ضربات والله يا ديب. شكلي okay لازم ارجع اضرب حتى يطلع. طلع طلع. انت عم تضرب. okay okay حلو حلو. طيب دورت اذا في شي chest ات هون؟ والله طلعت دغري على النص. لا لا اتوقع في يسار مليان chest ات اكيد. هي الاماكن ما بتخلق. اصبر هاي chest ة شفت؟ ما فيني افتحها. ملوت؟ ما ادري. اضرب لي بالله لشوف. okay والله فكرة هي الشغلة يا جماعة مرة اسطورية. طيب هسا هاي صندوق هون حلو. اسهم. اوه سمعت دجة الباب؟ تحت في شي عندك؟ عم شيك ما عم شوف شي. okay في هون هاي ضربتها. المفروض ايش بتسوي هاي؟ تفتح لنا مي صح؟ yep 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 فتحت المي. المي لوين هلا؟ okay. جيب الطق. لا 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 جبته حتى انا ما اقدر. لا تنزل. اضربها بوشك. yep yep لا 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 لا. okay بقدر اطلع من هون. حلو ارميها. حلو كفو. okay بتروح المي من ورا بتجي من قدام. nice. okay حلو. هسه هون شلون؟ في chest عندي فيه شيء غريب. نجيبه. ما بعرف اخذته. لويتوه. شوف هلا هون. استنى هلا انا عصيت. في معناتها على اليسار، في على اليمين كمان في شيء. ها تروح على اليمين تشيك؟ يا okay في ضربة هون على اليمين كمان. طيب شو بتعمل؟ chest ما في. لا هيك انحشرنا نحن الاسنان. والله شكلنا تعال تعال في طلعة في طلعة في طلعة. okay لا طلعت المي طلعت. شكلنا انحس علينا انه مفيين. شوف شوف جيب شوف رح اضرب هي انا. المفروض انه تفتح لنا المي هون عندك صح؟ ايوه yep شايف؟ هاي على اليمين حاطينها. ايوه حلو okay. هلا هون اتوقع انه بلشنا بالجد. في عنا على اليمين كأنه في boss تحت. okay اصبر يا قديم اصبر اجرب اسهمي قوية عليه. okay طيب اذا حشرنا هون مصيبة، خلينا ننزل نجربهم تحت. okay ما بتفيد. ouch damn سنأكل الهواء. okay easy. طبعا هذا يا جماعة اسهل. okay ما صادق. هذا اسهل dungeon ها يا جماعة. ليش عم يحول علي؟ تعال يلا ايوه بس GG ودع. nice. ايش ذا؟ اعطانا lion وهذا حجر fragment of power. انت خذ الباية وخذ اتركني السيف. خذه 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 تتهنى فيه. شوف قديش damage ه. 64. روح يلا والله تستاهل روح. تعال نجربه. take all يلا. فرجيني شكله. لا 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 نزلت انا بالحمم. ليدا ليدا والله والله لا تاخذه انت. ليش؟ خلص والله خلينا. والله لا والله لا تاخذه انت. طيب خذ هذا. طيب خذ هذا. استنى انت بتاخذ هذا وانا باخذ هذاك. لانه كاتانا حبيبي. خذ هذاك معناته انت. وين الكاتانا؟ هات لي شو. هلا والله. والله دموي شكله ها. المفروض هون في صناديق عندها، خلينا نشوف. لا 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 انتبه. كانت قاعدة جواته تدري. صح ليش ما عم نلوتها نحن؟ نشوى جد. اخذت key. اعطتني key معناتها في صندوق. نزلت لك شوى. لا يا عمي لا. شوف شكله والله يا ديب بشكل عام حتى boss ات ال dungeon ات صارت اسلحتهم جواتهم. هيك حاسس لك والله. yep yep احلى على فكرة ها. يلا نكمل. yep yep yep. وينك؟ انا فوق. يلا جاي. بسم الله. okay skeleton، تعال نشوف. شو رايك بالكاتانا؟ دي بضربة واحدة، شوف بيها بضرب ثلاث ضربات، شوف. والله؟ والله بكبسة واحدة. روح يمين لا روح يسار. يلا يلا. skeleton طب لي. وانا؟ لك شلون بركض عليك؟ بدهم يجوني ثلاثة؟ بس بطيء تدري. لا والله سريع، والله سريع. ما لحق يقول كلمته. okay صندوق. يا عمي تجيب كل شيء بالصناديق، والله ما في شيء بيتوفر لك جيب. طيب هيك ما اظن انه خلصنا. اوه في نزلة من هون. بس لسه في ال boss كبير ما وصلنا له. هون في في صندوق هون حلو. ليه ما عم تشوف الصناديق انت يا noob؟ انا عم شيك بس ما عم شوف شيء لسه. okay ننزل؟ يلا توكلنا على الله. بسم الله. والله يعيننا. يلعن. استنى في سر هون، هناك في صندوق في اسهم. okay معناتها في شغل. كيف طلعة؟ okay انا ماني شايف من ناحية في شيء بينضرب. كيف طلعت انت طيب؟ ما طلعت انا لساتني عندك. بس ايش بدنا نضرب هون؟ ما ادري، لازم نازل لتحت. لازم ندور. انزل انزل بالمي. في طلعة من هون. okay في شغلة هون غريبة. طيب فوق هون ايش في؟ okay هون نقدر نتعربش على الحالتين. what is الحل؟ اوه okay لك لك شفتها؟ وينها؟ اوه وين باخر الدنيا؟ كانه ما وصل؟ ايه لا وصلت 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 وصلت. طريق طريق من هنيك جيب. والله زي ما جماعة علي حدا الغاز. في صندوق هون. سامع الصوت يا ديب اللي انا سامعه؟ ايه شو هاد؟ ايش صار؟ في شي فتح. okay في صندوق هون فتحته. في مكان لازم نطلع منه. ها معقول بيفتح باب بس ندخل. okay تحت ماشي معناتها من ذاك الطرف فوق. لا هون مفتوحة المجاري. لا عندي مفتوحة المجاري. تعال يلا من هون. ايوه هي هي. ديب. شو انا ما بعرف شو ضغطت ليدر، الكاميرا عندك صارت سيئة. في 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 شو؟ تعال شوف، فوت اسمع الصوت، فوت فوت شو ما خايف. انا رايي نرجع، شو رايك؟ لا يا شيخ وصلنا. die leader. ها حشرني ديب، عم يطلق سم. الله يخرب ذوقه. هذا هو boss نا معلم. اسهم هون. متأكد اسهم؟ اي اتفل علي. اي لا تتفل. ها وين نزل؟ ايوه اضرب اضرب اضرب. دخيل الله يا الكاتانا. okay ارجع. ارشد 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 ارشد. اي يا حبيبي لا لا تشر لا ترش. استنى له حركتين حركة بيعمل شوف. اي دخل علي والله sniper عنده. نزل نزل يلا. اي بس تعال تعال اعطيني الكاتانا. oh my God يا ديب والله دمرناه. dead؟ he's dead. فتح لنا بوابة بس ما في اغراض جواته. في chest، في chest ين ثلاثة. okay شوف تعال تعلم من هي اول. تعال تعلم من هي. وين؟ هي حمرا. اخذت ال loot اللي هون؟ لا هو ال bow. okay 31 جيبه. هدول شوفي بقلبهم. سيف 75 جيب. شوف الثاني شوف الثاني شوف الثاني ما فتحته والله. اخذت هاد ليش يا noob؟ شو بشار 51. يلا اخذت ذاك ظلما وعدوانا. لا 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 خلص والله والله ما يرجع. اعطيتك الكاتانا حبيبي. بس اصبر اصبر خليني احطه بالله لاشوف. شوف اللي معي. الشيء هذا احطه. وريني وريني اللي معك. قديش اللي معك؟ انا هذا 51 legendary. والله حركاته حلوة. ايه هلا فينا نروح على البيت؟ نيالك في مجاري من هون من ورا. تعال جربه جربه. هيك جربه. ال bow اللي عندي انا كم؟ 10. احا هذا ال bow 31. اصبر اصبر يلا. جيب. تعال نطلع. ترى هذا لسه بس طور. اتوقع يمكن في صناديق لسه هون. اصبر. والله ال dungeon مفيد يا leader. والله. مين هذول اللي قاعدين؟ الطريق طلع من وين؟ من هون ولا من هنيك؟ بدنا نرجع الطلعة ديب ولا من هون طلع؟ ما بعرف اكيد في طلعة. ليك الطلعة من هون. تعال. وين؟ هون هون. في صندوق هون وفي أسلحة وشغلات حلوة، ليش ما أخذتها؟ والله ما شفته. تعال تعال هون. Return to the ايش؟ ما بعرف عملت ايه، طلعني من فتحة مجاري. okay okay حلو حلو حلو. طلعنا. دايم للقوة دايم. والله دايم. تعال بدنا نجرب السيف اول. بدنا نجرب يب. بدنا نرجع نقتلهم اساسا لهدنك وناخذ اغراض. هذا احسن نطلع. والله شوف هو كبير وحلو تمام، بس ال spear بفيد على الحصان. انا انا ال spear بضل عليه بطوره وبنشوف ايش بيطلع معي. لا لا هاي الدخان لا تفروا فيه يا leader. الدخان الزهري نزل لتحت. هاي الدخان الزهري بنقدر نشيلها، بس لازم نجيب لنا هداك اللي بيرقص. رقاصة. رقاصة، جيبني رقاصة. okay نجرب السيف. لسه في جوا كمان غير هدول القبيلة، حتى القبيلة عندها chest ات ترى دي، بتلاقي عندهم loot حلو. معلم ما في GG، ضربة واحدة، ما في داعي التنية. والله OP. والله ضربة واحدة ما في داعي التنية. انت عم تقتل اللي جوا ولا اللي برا؟ بقتل عندي، بيعطونا شغلات استفادة. I will drink your blood. هدول كلهم بيتروضوا اللي هون ترى، اذا بدنا نقدر نرجع لعندهم بنقدر. هذا اعطاني شيء غريب leader، stone guardian Prey tools. comes to us. حلو. ما بعرف شو هو. لقيت قطعة boss ديب. والله؟ اي والله مو قطعة boss، قطعة هذا اللي من صنعه تعال شوف، الآلي. تعال تعال شوف هذا الكلب هذا عم يعمل تجارب كان. تعال. اصبر اصبر، عم بقتل هدول، انت رحت لحق مكان وانا مكان. معاها scale of young، اتوقع هي قطعة لل boss. yep. هذا ايش معه؟ تعال تعال تدري شوف معاهن خوذ وهيك. تعال خذ هي، تعال. اخذت الصندوق انا، طلع لك شيء؟ لا. هذا شو معه؟ loot chest فاضي. loot ته انت الشخصيات كلها؟ خذ خذ سيفك، خذ تعال. رميته، حط ال heal بداله. اسمع هلا في شغلتين غريبين انا اخذتهم، okay؟ هيك هذا عم يعمل تجارب على البشر شو؟ هي لا، هي طقوس دم هون، مدري شو بيعملوا فيها اولادين لذينه. okay هذا الصندوق ما في شيء. okay تعال جوا، في اتوقع شغلات لسه. اللي قتلناهم راحت جثثهم. okay خلص معناتها ما ضل شيء. اسمع اسمع، خذ شوف هدول. الله يخرجهم. ديب. يا. هذا bow اللي معي damage ه 31، وفيه ability بيعطيني سرعة بالركض. طلع شوف شوف شلون عم بركض انا شو اسمه حامله، شايف؟ ايه. شوف مثلا بدون ما احمله، انا حامله اسرع بكثير. بس شوف ترى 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 حلوين اللي طلعنا فيهم. انا هذا ال spear جدا عاجبني ال spear ات على الاحصنة، موضوع ال spear ات على الاحصنة كثير حلو.